مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا ربي صلي على محمد وعلى ساداتنا آلي وصحبه الكرام. أمن تذكر جيراني بذي سلمي، ما زاجت دمعا جرى من مقلة ذي دمي، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة، وأو مضى البرق في ظلماء من إظمي. عينيك إن قلت أكفو فهامة، وما لقلبك إن قلت أستفيق يا هبي. أيحسب الصف أن الحب منكتم، ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طللي، ولا أرقت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعد ما شهدا به عليك عدول الدمع والسقم؟ أثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعالم. نعم سار طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض في الهوى العذري معذرة مني إليك، ولو أنصفت لم تلمي. عادتك حاليا لا سري بمستتر عن الوشاة، ولا دائب منحاسم. ما حضت لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صممي. إني اتهمت نصيح الشيب في عدل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. فإن أمر
من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد المحارم والزمع يتندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضا كالنصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حاكما فأنت تعرف كيد الخصم والحاكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقب أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولا أصم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارات كشحا مترف الآدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة لولاه لم تخرج الدنيا من العالم محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عشم نبينا الأمير الناهي فلا في قولنا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم
البحر أور أشفار ينادي جبي وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شاكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ الناس منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم نعم ادعته النصارى في نبي واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرفي وانسب إلى قدره ما شئت من عظمي فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره